هي اختي الكبيرة تاني شاري لها كيفها. اختي الكبيرة ربي عطاها، الله يعطينا ما عطاها. اختي ما شاء الله الكبيره، ما نهضروش معاها هذيك اختي الكبيره، ربي رزقها ما شاء الله واحد الرزق الله يبارك. تجرح الناس اللي رازقه، كاين اللي ربي عطاه المال ما يحسش بالقليل وما يحسش بالناس، يجرح الناس، وكاين اللي الحمد لله ما يجرحش. على الاقل ربي عطاك ما تجرحيش الناس، عيشي دخلي تحت كشورك. يحكوا اسرار البرد. ايه انا نحكي من بكري، نحكي انا دايرة السوشيال ميديا فرغ كاع همي، كاع اللي حاجة ضرتني نبغيها ما نبغيهاش نخرجها في ال live، يحمى موطوري ونقعد نهضر. ما عنديش اللي يبرده لي، ما عنديش اللي يقول لي سكتي نوال، سكتي نوال، ما عنديش. انا عايشه وحدي، هي كاع هم الدنيا نجبده. لا غالب، هذه هي اللي عايشه وحدها وما عندهاش اللي يبوسيها من تحت لتحت يقول لها سكتي، وهي حما تقعد تهضر. هي وحده منهم انا. وكنت كدير هي رئيسة العصابة تاع la famille كاع. دوكا تهنينا، ما كاش رئيسة العصابة في la famille. كانت كلامها مسموع وكتحرش فيا با، الله ياخذ فيها الحق، انا ما نسمح لهاش. وكتقول تبيع الكيف، تعرفي بلي كنت عايشه غاية في البلاد، كتقول لبا ما تركبش معاها في اللوطو تبيع الكيف راها تباصيك. وبا يقولها لي، قال لي واش قالت لي عليك عبدك.